بالمعروف، خلينا نمشي بالمعروف. طيب هلا لا تجي صوبي ولا بجي صوبك. انت زلمة طلقتني، تمام؟ انت سكتت، رحت بعثت لي قرايبك يحكي علي، عيب هذا ما هو حكي. والله ما بعثت تيم عبد الرحمن، هو حدا هاي هلا برنسيسة بعثت لي وقالت لي عم يحكي علي وما خلى كلمة وما خلى عرض وما خلى شرف. هلا وما خلى طلع. انا انسانه عندي عقلي مو موجود، ها انا انسانه مجنونة بحكيها قدام كل الناس. انا انسانه وقت بحكي ما بشوف قدامي. ترى انا عامله كرامة لاولادي، برجع بقول لاولادي مشان اولادي ما ينصدموا ويتضايقوا، تمام؟ طيب انت كذبتني قدام كل الناس، صرت تقول ام عبده امها عايشه وابوها عايش والحمد لله ما خليته كلمة، كرمال الناس تفكرني كذابه. عارفيني انا ما ام عبده ام عبده ام عبده الراح راح اختي، الراح راح، صار مشكلة. هلا لازم يعني هلا انت عم تقولي انه في قرايبه فاتح بث. ابو عبده من هو الاخت ام عبد الرحمن عم تقول قرايبك؟ روح اشتكي عليه، انت اشتكي عليه، انت ومرتك صار سوء تفاهم، مشاكل بينك وبينها، انت يا زلمة عم يحكي حكي من الزنار وتحت يترك.